عمنا يا بالله يزخبركم من زخبركم انت ملكتي يتي بحدش نجر حواحت ان جزياو من محدار تግራይ بريزيدنت خوينم نستمرصو ليتنار جنرال تادس وردا قابل اغيرم لملو زيت مال مشت خايده اقابلا مدرخ نيرو افت مدرخ نسو ابو ومبر ودو حزبا ويان حرنه تግራይ دكتور دبرጽዮን ገብረ ሚካኤል ኣብ ግዝያዊ ምሕዳር ትግራይ ትካላዊ ነጻነቱ ሓልዩ ተደጋጊፍና ጉቡእና ብምፍጻም ናብቲ ኩሉ ህዝቢ ትግራይ ዝብህጎ ምኽባር ልዓላውነትና ቀልጢፍና ከምናኣቱ ይተኣማመን ክብሉ ገሊጾም ኣለዉ ግዝያዊ ምሕዳር ትግራይ ተልእኾኡ ንምፍጻም ኣብ ዝገብሮ ምንቅስቓስ ሕወሓት ከም ኣካል እቲ ግዝያዊ ምሕዳር ትግራይ ትካላዊ ነጻነቱ ሓልዩ ተደጋጊፉ ሓቢሩ ክሰርሕ ምዃኑ ይገሊጾም ዘለዉ مدرخ سناي تمنيت نمجلس راح زي كونس مس بريزيدنت جنرال تادست حابرنا تدغاغفنا انت لو غزيا محدار اب زحصر اوان كنعوتو زلنا وفينت نمجلس تدالوني يميلهم نصراتن تلوخوتات حيزوز تطايش غزيا محدار تግራይ تلوخوتاتنا فصمه ايصنحن راح زي كونس اب لعل حزب تግራይ غداتا بصح يو زبل دكتور دبرصين تلوخوتاتو زفصم غزيا محدار كوينكم معراره نمغبار نزحلف اوارح قال سككايد مصنع ابز حزوان سمع عراري لخونتا تفطير له قبلو تزاريوم اتي قندي غداي غزياو محدار تግራይ تمعراري حزبنا تطبيت زغبرو تلوخوتاتو غزياو محدار قلطيف كام عوات سلازخونه اب تحت ورار زلو حزبنا لعلاونتنا حران نخوص استمزابلن تسدد حزبنا نمربت نخملس كم اوناي سلام صتان حويت اندغم هنصت تግራይ سرحتنا بمسلات حزب تግራይ ناب سمرص سرع منغس زاتولو كونتات كمچاچه تدغاغفنا كنعوت قدلوات مخانا نبريزيدنت جنرال تادسه غلصلو فوتخلو تزاريوم اللو البريزيدنت تادسه سناي زمن سراحنا تمنخو ودب حزبا ويان حرنت حواحت كم اكل غزياو محدار تግራይ نصانتو حاليو تدغاغفنا غبونا بمفصام نابت كله حزبي تግራይ زبهغو مخبر العلاونت قلطفنا كمناتو يتامامن يلملو كم حبريتا بيت صحبت حزبا ويان حرنت تግራይ بريزيدنت غزياو محدار تግራይ جنرال تادسه ورده بوغونم نتستدالو مدرخ سناي تمنيت بمسغان اخاب حلوف دخمتاتنا تمهرنا مدغغافنا متحبارنا نقصالي غعزونا وساني يلوم ግዝያዊ ምሕዳር ትግራይ ኣብ ዝቕጽልና ሓደ ዓመት ጻንሒቱ በብርብዕ ዓመት ዝኸፋፈሎም መደባት ሒዝና ቀዳምነት ንዝወሃቦም ጉዳያት ቀዳምነት ይብና ክንሰርሕ ኢና ኢሎም ሕወሓትን ግዝያዊ ምሕዳር ትግራይ ተሓጋጊዞም ጸገማት ዝክፈትሑ ሓቢርና ክንሰርሕ ኢና ዝበሉ ፕሬዝዳንት ጀነራል ታደሰ ወረደ እቲ ሕዚ ኣብ ትግራይ ዘሎ ጸገም ዝወለዶ ዓብይ ጠለብ ህዝብና ክንምልስን ጽቡቕ ኣሰር ሌጋሲ ክንገድፍን ክንደጋግፍን ግቡእ እዩ ኢሎም ክብል ቤት ጽሕፈት ሕወሓት ኣብ ዕላው ገጽ ማሕበራዊ ሚድያ ሓቢሩ እዩ بتمساساله بريزيدنت تادس ورده سرعو كم جمره تحبير الله زي بريزيدنت ليتنا جنرال تادس ورده لو ميكلته ميازيا مالتون تمال مالتي سرعو ناي كابيني غزياو محدار اخيوا زسالطو انتخونو اب زقصلو اوارح بزعبا زسلاسلو عمامات انفتن ناي سرا ممرحن يوملو غزي بلين مالت زحول زهلو غزي حصير مخانو مردا بريزيدنت غزي تادس ورده حد ابيات عيو ناي زقصلو 3 اوارح تلمي كحدسن اب زقصل 12 اوارح كسرح زغبا عمامات بنصر كقمتن اتحساسيبهم ما اخلنا كلهم مسرحتنا وعلى بريتوريا مولو بمولو نمفصام كون كم زغبا زغلص بريزيدنت تادسه سلام دحنت تግራይ بزت امن اغوان محاس من حقطوا تግራይ كم ودما محدرا غفرنانس تخرت خغبر تصبيت كم زغبرلو وصيتون منفات كم زدلي قاليصوم زلنا افلالاي نغوني قديفنا قصال هلاو تግራይና ህዝብና ንምውሓስ ቀጸልቲ ባህግታት ክሰምርን ኣብ ዝኽእሉ ብሄራዊ ዕማማትና ሰሚርና ክንሰርሓለና ዝበሉ እቶም ፕሬዝዳንት ሓደ ሰዓሪ ካልእ ተሰዓሪ ወይ ደፋኢን ተደፋኢን ዝኾነ ንኾነሉ ኩነታት ስለዘየለ ከም ተጋሩ ሓድነትና ኣስጢምና ክንሰርሕን ኣለና ኢሎም ኣለዉ اتحايزم صنح واحد قمتن زبل اجندا كفتحن معلبي كغبرلون كم زغبا زغلصو اتوم بريزيدنت ጉዳይ ትግራይን ህዝባን ግና ናይ ኩላትና አጀንዳ ከኸውን ከም ዝግባ አትሐሳሲቦም እዮም ኣብ ቀረኣን ህዝባዊ ኮንፈረንስ ብምክያድ ህልዊ ጸገማት ህጹጽ መፍትሒ ከም ዝቕመጥ ብምግላጽ ኩለን ውድባት ፖለቲካ ትግራይ ካልኦት ክፋላት ማሕበረሰብን ኣብ ብሄራዊ ረብሓ ትግራይ ዓሲሎም ክሰርሑ ዘኽል ኣካይዳ ከም ዝርግሐውን ገሊጾም እዮም
ኣብ መወዳእታ ፕሬዚዳንት ታደሰ ኣብ ኣመራርሓ እቲ ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዝተወሰነ ምምዕርራይ ከም ዝህሉ ብምሕባር ኣብ ሓፂር እዋን ከም ዝፍፀም ገሊፆም ክብል ቤት ፅሕፈት ፕሬዚዳንት ሓቢሩ እዩ። ዝኸበርኩምን ዝኸበርክንን ተመልከቲ ዩቲብ ሓድሽ ነገር ንሎም ዓንቲ ዝሓስኩም ዛዕባታት እዚኣቶም እዮም ነይሮም። ምሳይ ስለ ፀናኹም ኣዝየ ዘመስግን ክብረት ይሃበለይ። عرفتي كبر المقوسن كلهم سواتنا Thank you.